من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشده من عصيما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم أحيا التي أمتي الركعة وأشدهم في عمل الله وعمل وأصدقهم حياء وحسنا وأحقهم عليه وفاطمة سيدة النساء للجنة والحسن والحسن سيدة شباب الجنة وحمزة سروية رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وحمزة سروية رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اغفر للعباس وولده مكة وزوجته وباطنة لا تغادر ذنبا الله الله في أصحابي لا تقبلوا مرضا من بعدي ومن حكم في الحج حدهم ولا يبغضهم فبالروح يبغضهم وخير الذي قالوا ثم الذين يدونهم ثم الذين يدونهم والسلطان ذو الله ربنا سلطان الله سبحانه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله أكبر الله أكبر